السلام عليكم أعزائي التلاميذ الآباء الأمهات، مرحبا بكم معايا في الفيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف، وشكرا على المتابعة ديالكم لقناة الثقافة والمعرفة، وكنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا كثيرا والمزيد إن شاء الله من العطاء كنتظروه مني إن شاء الله. وكنطلب منكم فضلا وليس أمرا تبارطاجيو avec les amis, avec les plus proches ديالكم، avec اللي كيبغيونا يديروا لايك وابوني، وشكرا بزاف. شكرا، وكنتمنى لكم السعاده والصحه والهناء ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نزيدو نستمروا على التكست اللي كنا بدينا سوفينير دان ميرفيو فواياج او ماروك. غادي نكملو الدوزيام بارتي ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم من لاباج 42 ديال الكتاب ميزابرونتيساج اون فرونسي ديال القسم السادس. ان شاء الله يكونوا التلاميذ جميعا بصحه وبسعاده ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نقراو من هنا اللي وقفنا في التكست قبل. اذا غنقولوا maintenant quelle destination prendre. اذا هنا لو ناراتور لاننا كنقراو على لو ريسي، هذا سي ان ريسي دو فواياج. اذا ملي كنكونوا كنقراو على لو ريسي نقدروا نقولوا لو ناراتور ولي زامي ديالو اللي كانوا معاه في الرحله. اذا هنا maintenant quelle destination prendre كاينه استفهام اللي كنسميوها لا فراز انتروغاتيف، لان فيها واحد علامه الاستفهام اللي كنسميوها بوين دانتيروغاسيون. بوين دانتيروغاسيون اللي ما كيعرفش الفرنسي مزيان غادي نزيد نشرح مزيان ونزيد نتقل باش الجميع يستفد من هذه القناه هذه بطريقه جد مبسطه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنى لكم الخير والسعاده، واللي ما كيعرفش يقرا راه غادي يتبع معايا في هذه القناه هذه وغادي يكون ان شاء الله. اذا مينتونو يكون ان شاء الله يعرف يكتب ويعرف يقرا. اذا هذه الكلمه هذه اللي ما كيعرفش يكتب غادي يبقى يكتبها مزيان، يدير منها سطر ولا جوج سطور ولا ثلاثه سطور من الكلمه كيف كنطق انا. maintenant quelle هنايا لا كيستيون بارفوا كتكون هنا سؤال. quelle destination prendre يعني اين وجهه اللي غادي ناخذو. quelle destination prendre. اذا هنا كاينه ديال التعجب كذلك، ماشي دابا نديرو كيل وكيل وكيل الفيمينا والماسكولين بلوريال وزيد وزيد. اذا هذه التساؤل يعني لا فراز انتروغاتيف. اذا quelle destination prendre. Ils ont consulté plusieurs agences de voyage. نوقفوا هنايا. إذن الكاتب أو الحاكي كيتساءل هنا شحال من وكالة، يعني أنهم توجهوا لعدة وكالات سفر. إذن هنا غادي نقولوا ils ont consulté plusieurs agences de voyage. ils مذكر جمع ils ont l'auxiliaire avoir مع consulter هذه لو باسي كومبوزي. ils ont consulté plusieurs أنهم مشاو لعدة عدة وكالات. لي جاجونس هما الوكالة دو فواياج السفر. إذا مشاو لعدة وكالات ديال السفر باش ياخدوا لو تران اللي قلنا سابقا في الفيديو. et finalement ils ont été attirés par la chaleur de l'éblouissante lumière du Maroc. نعاودو finalement يعني وأخيرا finalement ils ont été attirés par la chaleur et l'éblouissante lumière du Maroc. يعني وأخيرا أنهم كانوا مبهورين ولا مجلوبين. attiré je suis attiré وكاين attiré l'attention. إذا هنايا أنه ما أثار الانتباه ديالهم ولا أنهم كانوا معجبين بالحرارة ديال المغرب والضوء ديالهم الجذاب. إذا هنايا غادي نديرو ils ont quitté Paris le 12 mars. ils ont quitté هذه حتى هي باسي كومبوزي لو فيرب quitter تصرفت مع لو فيرب avoir. ils ont quitté pluriel ils ont quitté Paris. بغي كتبناها ماجسكول كما قلت في الفيديوهات السابقة أن الأسماء المدن وأسماء الإنسان تكتب الحرف الأول بحرف كبير. إذا ماجسكول باري لو 12 مارس. ils ont quitté هما أنهم غادروا مدينة باريس 12 نهار 12 مارس. et ils ont pris l'avion
vers داخلة. إذا انطلقوا من باري وتوجهوا نحو الداخلة عبر الطائرة. إذا خداو ils ont pris حتى هذه le verbe prendre، هذه le verbe prendre au passé composé et ont pris l'avion vers في اتجاه الداخلة. ville du sud du Maroc، ville مدينة الجنوب المغربي، la ville ولا ville مدينة الجنوب ديال المغرب. إذا ville du sud du Maroc يعني المدينة ديال جنوب المغرب. نعاودو نقراو من الأول باش نركزو مزيان. Maintenant, quelle destination prendre? Ils ont consulté plusieurs agences de voyage et finalement, ils ont été attirés par la chaleur et l'éblouissante lumière du Maroc. Ils ont quitté Paris le 12 mars et ont pris l'avion vers Dakhla, ville du sud du Maroc. Le soir في المساء. Le soir ميم يعني مساء ذلك اليوم. Le soir ميم في نفس ذاك النهار هذاك مساء. Ils ont établi un programme. Ça veut dire وضعوا واحد البرنامج. Ils ont établi un programme. Ils ont établi, passé composé, la même chose. Ils ont établi un programme. Ils ont réparti, toujours un passé composé parce que le narrateur raconte quelque chose qui se passe dans le passé. Leur activité. إذن هنا حاولوا أنهم يقسموا الأنشطة ديالهم sur une semaine. يعني يقسموا الأنشطة ديالهم على أسبوع. شنو هي هاد الأنشطة؟ ماشي هي شي أنشطة هذا، ولكن الأنشطة اللي غادي يقوموا بها أثناء الرحلة إلى مدينة الداخلة. Ils feront des randonnées à dos de chameau. يعني لي روندوني هما واحد الرحلات، لي روندوني à dos de chameau. غادي يديروا واحد الرحلات على ظهر الجمل. هادو هما الأنشطة. et des safaris en véhicule spécialisé. إذا غادي كتعرفوا الصحراء بأن فيها الرمال وفيها بزاف ديال الحوايج. غادي يحاولوا يديروا هاد الرحلة ديالهم للداخلة على ظهر الجمال. وبعض لي فيهيكول هما وسائل النقل المتخصصة dans les déserts، متخصصة داخل الصحراء. لي ديزير هما المناطق الصحراوية. ils visiteront غادي يزوروا les fermes هما الضيعات ديال l'élevage de truches. غادي يزوروا شنو؟ غادي يزوروا الضيعات ولا الفيرمات ديال تربية داك النعامة لي تروش هما النعامات، داك الطير الكبير. et feront de la plongée sous-marine وغادي يديروا واحد الغطس. لا بلونجي سو-مارين يعني لي بلونجي هما الغطس في المارين. هنا دون لي بيل زو دان بلو دازور. لو سوار إذا قلنا شنو داروا هذوما الأنشطة ديالهم. لو سوار ils se régaleront avec les sculptes. régaler ça veut dire غادي يستمتعوا. ils se régaleront هذا لو سوار. ils se régaleront le futur. régaler شنو هي؟ غادي يستمتعوا ب لي سكولت غوبا يعني التصاور ديال المأكولات اللي غادي ياكلوا. لي سكولت غوبا دو بواسون اي لي ويتر ا فولونتي. اذا شنو غادي ياكلوا؟ غادي يشوفوا الصور بحال المنيو، نقولوا المنيو تصاور مع لو بري مع كلشي ديالهم ديال الاسماك البحارات داك لي فروي دو مير اللي منهم المحارات ا فولونتي. اذا هنا لي فواياجور اون باسي ان سوبرب سيجور بلان دافونتور اي دو بيل سوربريز. نوقفوا حد هنا ونعاودوا لا فراز بشويه على حسب باش يقراو. اذا لي فواياجور المسافرون اللي هما الكاتب وصحابه وداكشي اون باسي يعني اون باسي كومبوزيت هذه. Le premier groupe, il se conjugue avec l'auxiliaire avoir.
ان سوبرب، دوزو واحد النهار زوين مليء بالافونتور، المغامرات، اي دي بيل سوربريز، يعني مجموعة ديال المغامرات ومفاجآت زوينة. ils ils ont écrit un journal de leur voyage agrémenté de photos souvenirs. إذا حاولوا أنهم يكتبوا ils ont écrit un journal de leur voyage، كتبوا واحد اليوميات ديال السفر ديالهم اللي هو مرفق بمجموعة ديال الصور التذكارية، des photos de souvenirs qu'ils ont intitulé، اللي اخداوهم يعني ils ont intitulé سماوه، شنو سماوه؟ souvenir d'un merveilleux voyage au Maroc. إذا أعطاوه واحد العنوان ديال هاد المذكرة اللي كتبوا فيها souvenir d'un merveilleux voyage au Maroc، يعني ديال واحد ذكريات لرحلة جميلة بالمغرب. avant le retour، قبل رجوعهم، avant le retour يعني قبل رجوعهم. ils ont demandé، قبل من الرجوع ديالهم طلبوا من مدير لو ديريكتور دو لوتيل d'avoir la gentillesse d'afficher. إذا هنايا انه تعامل معهم مزيان، خداو بعض الصور تذكارية لور فوتو بريز tout au long de ce voyage dans la réception de bâtiments. إذا هنا كيشكروا المدير لأنه سمح لهم باش ياخدوا بعض الصور خلال السفر ديالهم وإقامتهم في هذا الفندق. إذا ميرسي بيان، جيسبر كو فو سوري اون بون سونتي، إن شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا جميعا بصحة جيدة وتكونوا فهمتوا هاد التكس وأنني ما نكونش زربت عليكم. وشكرا بزاف، وكنتمنى لكم الخير والسعادة ومزيدا إن شاء الله من التفاؤل، وديما تقراو كتبوا باش ما تيأسوش نفو جامي ايزيتي، ديما قراو وكتبوا ويكون ان شاء الله الخير، وغادي تتعلموا اللغة الفرنسية ونتمنى لكم الخير دائما.